بدا يبرد الحال كنشوف بزاف ديال الامهات كتجيو تطلبوا سيرو للسائله للدراري صغار. اللي خصكم تعرفوا بلي ديك السائله واحد الطريقه باش الجسم ديال الطفل كيدافع على راسو. يعني في الرياد ديالو كيكون كيتكون الميكوس وداك التخامي خصهم ولا بد يخرجوا. الطريقه الوحيده باش هو يقدر يخرج داك لو ميكوس اللي عنده في الصدر ديالو هي بالسائله. ملي كتاخذوا له واحد لو سيرو باش تحاولوا توقفوا داك السائله كنكونوا في جوج الحالات، يا اما ما كيصلح له والو، ولا الحاله الثانيه كيقدر ينعسو شويه وما كيخليهش يسول، ما كيخليهش يخرج داكشي اللي عنده، ولهذا كتصدق داك لا برونشيت اللي عنده البو ساغرافي، تقدر ترجع خطيره اكثر من اللي كانت في الاول. اذا السيرو ما كيتعطى للطفل ولو اذا مشيتوا عند الطبيب وهو قال لكم اللي خصكم تعطيوه. في حاله عاديه اذا كان الوليد ولا البنيته فيهم غير السائله خصكم تخليوه باش يقدر يخرج ويقدر ينظف الرياد ديالو. اللي يمكن لكم تعملوه هو تعطيوه يشرب بزاف. وواحد الحاجه مهمه تكونوا تعطيوه دي سوب اللي فيهم البويون ديال الدجاج، يعني غتغليو الدجاجه ولا طريف ديال الدجاجه، لان غادي يكون غني بلاسيتيل سيستين اللي هي واحد الماده اللي كتعاون داك لو ميكوس يخفف ويخرج بسهوله. هادو هما ما بين المسائل اللي يمكن لكم تعملوا، ولكن باش تبقاو تعطيو لو سيرون وتحاولوا توقفوا داك السؤال خصكم تعرفوا بلي السؤال كتعلمنا بواحد المرض اخر. يعني هي فقط كتقول لك راه مثلا كاين واحد المشكل في الريه ولا راه الصدر ديالو راه عامر، ولكن ماشي اوتوماتيكمون تعطيوه ان سيرو د لا فارماسي.